البنات، اليوم راني خارجه ندير جولة في سوق نعمان، رايحة نشري شوية. اليوم خرجت انا وسجده، هاي سجدة، هاي خرجنا نديرو shopping. هاي وين نروحو سجدة اليوم؟ وين رايحين؟ نروحو la poste. هاي نبداو ب la poste. La poste لقينا الغاشي يقتل، ولينا قلت نروح تاع نقضي نكمل اموراتي وبعد نرجع la poste. هي دوك نروحو وسجده، نروح السايغ الساعة نجيب السلسلة تاعي لكم. رؤوف صباح الخير، لاباس خويا؟ الحمد لله. واش نشري لك سجدة؟ اها ماهيش مليحة سجدة. شوفي هذه، شوفي هذه سجدة، هذه استناي شوف هذه 30 قيسي طرش، هذه كبيرة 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 كبيرة، نحي كبيرة كبيرة كبيرة. انا اللي قلت لك ما كانش هذه 33، ما كانش 30 30 29 30. شوفيها طراش كبيرة هذه سجدة. اي نحوس كيما هادو. ارواحي حنونه حنونه، ارواحي هنا هكذا نتناس، ارواحي قيسي. اها رؤوف بغيت كيما هادو هكا. هذه كاين جديد، هي في جديد، بغيت في جديد هذه. شوف لها في جديد 29 في جهة، شوف لها في جديد. ها هي ذيول، هي في السلة 29 هذيك على بالك 24 بيناتهم. شوف لها الكبيرة خلاص 29 في الموديل هذاك ولا الموديل هذا؟ هذا كل احسن. هذا اللي حتى جديدة وفيها قيسي هذاك نبيعو، سمعتيه؟ هيا نزيد البيت. هيا خلاص هبسي هذه. هذا دهنا في الساشي. قد هذه؟ نعطي شوفها سجدة. مليحة مليحة. قداه les sandales هذا؟ les sandales حسنا فيها 30 35 parce que تجيها ما تجيهاش. ما تجيهاش، ما كانش هكا قدها. كي تشوف الجيب فيه تقلب. هي هي كبار في الليل، في الليل حاله. هيا نروحوا. هذا رؤوف راني دايرة فيديو. دوك ندخلوا الداخل. رؤوف عنده غير جديد اليوم، الحانوت تاعو راهي معبيه. والاخر عمي هذا كنا حنا عنده، ولقينا عنده باب الطبطابي. زوما هذا مش زوما. عنده غير. هاي هذه جولة خفيفة من حانوت رؤوف. ما يجيش قدك سجدة. سجدة واش تاكلي؟ كيما هذا. البنات راني في الدار وحبيت نعتلكم واش شريت اليوم من محلات سوق نعمان. كانت جولة خفيفة ما عليهاش، شوية كان جو بارد وتبدل، mais درت فيها شوية معليش. شريت حوايج هكا ليا والسجده. نبداو بحوايج السجدة. شريت لها sandale هذه عجبتني وعجبتها، تما شريت سجدة شريت لها على كوستوها، عجبوها ثاني هذه شريتها لها، عجبوها les gourmettes هادو الالوان اللي تحبهم، pink and white كما تحب هي. وهذوما فلايك شكل cœur عجبوها ثاني. هذوما حوايج سجدة. وانا اكثر حاجة شريتها هما حوايج ال cosmétique. شريت déodorant، gel douche طعم كوكا كولا، ريحه كوكا كولا عفوا. شريت lingettes coton، معجون الاسنان مع ال brosse à dents، شوافر، صابون، حماير. شكون اللي تستغنى على rouge magique؟ وحده ما تستغنى عليه، كل عندنا البنات ما كانش وحده ما عندهاش. شريت تمام هذا ثاني couleur مليح عجبني، اول مرة حنستعمل couleur هذا. يعني انا من طبعي ما نستعملش المكياج كي نعود خارجه، نستعمل غير في الاعراس اكثر حاجة. نيفيا غالية ميم، لقاط، مراية. ثاني شريت بديل الزيت للشعر المصبوغ هذا. شريت سيروم، انا فنستعمل اسماء اول مرة حنستعمل la marque هذه، ما عادش اذا توالم شعري ولا ها la marque ما فنستعملها من قبل ما لقيتهاش. هذه مع الكورونا لازم الجل باش نعقمو يدينا. صبغة نصبغ شعري، عندي بدل شوية ال couleur. شريت 25. انا ثاني شريت صرافت مناشف استعمالات يومية صغار، حوايج. اي ثاني شريت حاشاكم، شوفوا ترى مليح ولا ها. نتمنى يعجبكم حوايجي وتشوفوا طاش ذوقي مليح ولا ها. وهذو يا البنات شريتهم من محلات الاواني، ترموس حليب قهوة، عجبوني بزاف، الشكل تاعهم مليح، même ال couleur مليح. اكثر حاجة عجبتني هي ال couleur. الماس تاع les fruits عجبوني البنات. شكون اللي كيفي تعني من المغارف تاع القهوة؟ ديما هادو صغار ديما يروحوا لي، ديما ما نلقاهمش، كيفاه يروحوا ما فهمتش. انا زدت شريت طزينه خلاف، شريت ببوطه، وشريت برمه جديدة. وهذوك العظام يطلعوا لكم من هيت، حتى هما شريتهم قبيل. هذا واش شريت من محلات الاواني اليوم، نتمنى يعجبوكم بنات. هادو ما نسيتو ما نعتهم لكمش. هذا خاتم شريته لماما ربي يحفظها لي. وربي يشفيها. وهذه السلسلة تاعي ال motif مكتوب فيه اسمي حسنى. شريت ثاني هذا support تاع تليفون باش نعود نخدم لكم فيديوهات ملاح ويعجبوكم. ما تنساوش abonner للقناة و j'aime للفيديو وفعلوا الجرس.